السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نهضروا على لو ترانسفورماتور مونوفازي. ما غاديش ندخل بزاف في لي ديتاي، ولكن غادي نديرو جوست اون سانتيز على الدرس تقريبا كامل، الحوايج لي مهمين فيه، وندوزو ان شاء الله من بعد التمارين اللي غادي نديرو فيهم اون ابليكاسيون ديال لو كور. اول حاجه، ان ترانسفورماتور شنو هو؟ سي اون ماشين الكتريك اللي كتحول ليا اون طونسيون دونطري اللي كتكون التيرناتيف سينوسويدال، وكتعطيني على سورتي اون طونسيون دو ميم ناتور و دو ميم فريكونس. صافي، الاختلاف كيكون جوست في لا فالور افيكاس. إلا خدينا ان ترانسفورماتور مثلا 220 12 فولت، سي ان ترانسفورماتور اللي دخلنا في لونطري ديالو 220 فولت وعطاني في لا سورتي 12 فولت. لاحظتوا ان هنايا لا طونسيون دونطري كبر من لا طونسيون دو سورتي، وهنا كنهضروا على ان ترانسفورماتور ابيسور، يعني صغر لينا لا طونسيون اللي كانت عندنا في لونطري. لو دوزيام كا هو اللي يكون عندنا فيه ان ترانسفورماتور اللي كيدخل اون طونسيون دونطري اللي غادي تكون أصغر من لا طونسيون ديال السورتي. نفترضو مثلا ان ترانسفورماتور اللي دخلنا ليه 20 كيلو فولت وعطانا في السورتي ديالو 400 كيلو فولت، دونك هنا الطونسيون ديال لونطري كبرات، دونك هنا كنهضرو على ان ترانسفورماتور إلفاتور. و لو ديرنيي كا هو اللي كيكون عندنا ان ترانسفورماتور اللي كيعطينا في لا سورتي نفس لا طونسيون ديال لونطري، دونك كتكون عندنا يو او كتساوي يو اس. وهنا كنهضروا على ان ترانسفورماتور اللي كيدير ليا جوست ليزولمون ما بين لو سيركوي بريمير وما بين لو سيركوي سكوندير. دونك عرفنا هاد لي كا اللي كاينين بالنسبه لان ترانسفورماتور، وهاد لو كا ديال ليزولمون غادي نهضروا عليه مازال ملي غادي نوصلوا للريجيم دو نوتر. الحاجه الثانيه اللي خصكم تكونوا عارفين بالنسبه للترانسفورماتور قبل ما نكملوا مازال في هاد لا سانتيز ديالنا، هي لو رابور دو ترانسفورماسيون. ولو رابور دو ترانسفورماسيون اللي كنرمزوا ليه بام كيساوي لنا نورمالمون يو 2 على يو 1 اللي هي لا طونسيون سكوندير اولا في السورتي مقسومة على لا طونسيون ديال لونطخي اولا ديال بريمير، كيساوي ليا نفس الحاجة ان دو على ان ان. وهاد ان ان و ان دو هو لو نومبر دو سبير، كيساوي ليا بالنسبة للكورون كنقلبوهم كنديرو اي ان على اي دو. وهاد لو نومبر دو سبير راه كيتعطاني بار كونستركسيون. الكونستركتور فاش يلاه كيصايب هاد لو ترانسفورماتور، عندنا هذا لو سيركوي مانيتيك وهذا البوبين ديال بريمير، دونك كيقول لي لو ترانسفورماتور راه عنده ان ان سبير، يعني هاد لا بوبين دايره ان ان مره على هذوك لو سيركوي مانيتيك. ونفس الحاجه هنايا لا بوبين سكوندير دايره على هذاك لو سيركوي مانيتيك ان دو مره. ان اكزومبل دو كالكول نقول لكم مثلا ان ان ترانسفورماتور دوني لقينا في نومبر دو سبير 500 سبير، وفي سكوندير لقينا 100 سبير. حسبوا لي لو رابور دو ترانسفورماسيون، دونك كيساوي ليا تو سامبلومون ان دو على ان ان. ان دو كتساوي 100 سبير، دونك هاهي 100 مقسومة على ان ان اللي كتساوي 500، دونك سافا دوني ان سور 5 اللي هي 0,2. دونك بور لو ميم ترانسفورماتور إلا قلت لكم حطيت هنا الونطري اون طونسيون ديال 220 فولت ولا طونسيون في السكوندير ما عرفتهاش، بغيتكم تقول لي نتوما شحال تكون كتساوي، دونك غادي يكون ام كيساوي لنا يو 2 على يو 1، هذا اون فونكسيون ديال لي طونسيون. حنا اللي بغينا نعرفو هي لا طونسيون يو 2، دونك هاد يو 1 غادي نديوها الفوق، دونك تعطيني هي ام فوا يو 1. ام هو 0,2 و يو 1 هي 220 فولت، دونك يو 2 غادي تكون كتساوي 44 فولت. حاجة أخرى اللي خصنا نعرفو على لو ترانسفورماتور اللي هي لا فورمول دو بوشرو، داكور. وهاد لا فورمول دو بوشرو سي اون فورمول ا ابروندر اللي كتجمع ليا لا طونسيون يو مع لا فريكونس ديال لاليمونطاسيون اللي هي اف مع لو شون ماغنيتيك ماكسيمال فوا لو نومبر دو سبير فوا لا سيكسيون ديال لو سيركوي ماغنيتيك. صافي، وهاد لا سيكسيون ولا هاد اس هادي متخلطوهاش مع لا بويسونس ابارون، دونك لا سيكسيون ديال السيركوي ماغنيتيك غادي تكون بالمتر كاري كتخالف لا بويسونس ابارونت اس اللي كتكون بالفولت امبير. عندكم تشوفوا مثلا شي مرة اس اللي هي البويسونس ابارونت وديروها بلاصة اس اللي هي لا سيكسيون. وهنا ملي كنبغيو نحسبو لا طونسيون يو 1، دونك هنايا في لو نومبر دو سبير غنديرو ان ان، و إلا بغينا نحسبو
la tension U2 غادي نديرو le nombre de spires N2 sachant que la fréquence, le champ magnétique et la section ديال le circuit magnétique كيكونوا بحال سوا بالنسبة للبريمير أولا بالنسبة للسكوندير دونك هادو مغاديش يتبدلو، الاختلاف غادي يكون جوست في لا طونسيون و في لو نومبر دو سبير ما بين البريمير و السكوندير افيك كيما قلنا U هي لا طونسيون لي كتكون بالفولت سوا ديال البريمير أولا ديال السكوندير، لا اف لي هي لا فريكونس لي كتكون بالهرتز سوا ديال البريمير أولا ديال السكوندير راه بحال، بي هو لو شون ماغنيتيك ماكسيمال داكور الوحدة ديالو هي التسلا، و اس هي لا سيكسيون ديال لو سيركوي ماغنيتيك واللي كتكون الوحدة ديالها بالمتر كاري. هاد العلاقة هادي نفسها نقدرو نكتبوها بطريقة أخرى ساشون كو لو فلو ماغنيتيك اللي هو سيت اون غروندور ديال الماغنيتيزم نتاعي اللي كتكون الوحدة ديالها هي الويبر كتساوي ليا لو شون ماغنيتيك فوا لا سيكسيون أولا لا سيرفاس. لو شون ماغنيتيك بيان سور غادي نديرو هو بي ماكس و هاد لا سيكسيون هي نفسها اللي عندي هنايا هاد دونك هادي نقدر نعوض بها هنايا اون فا افواغ U كتساوي 4.44 فوا اف فوا لو نومبر دو سبير و بي فوا اس غنقدرو نعوضوهم بلو فلو ماكسيمال صافي. دونك اما تلقاوها مكتوبة على هاد الشكل أولا هاد الشكل راه بحال. شفنا دابا الحوايج اللي بازيك اون باس مانتونون ا فيغ لا سانتيز كيما قلنا اون بارتون دو لا بلاك سينياليتيك. البلاك سينياليتيك ديال ان ترانسفورماتور ديما كيعطيوني فيها ثلاثة الحوايج أولا ربعة. هنا كنهضر على ان ترانسفورماتور مونوفازي اللي هما لا بويسونس ابارونت اللي كتكون بالفولت امبير، وهاد لا بويسونس ابارونت غالبا كيعطيوها ليا باش نحسب لو كورون اي ان نومينال و اي دو نومينال. الحاجة الثانية اللي كيعطيوني هي لا طونسيون ديال البريمير نومينال و الطونسيون ديال السكوندير افيد. هادشي كنهضرو على لا بلاك سينياليتيك. اي بيان سور على فان كيعطيوني لا فريكونس اون هرتز. يقدر في الامتحان تلقاو ان ترانسفورماتور دون لي كاركتيريستيك سون لي سويفونت، يقول لكم مثلا 200 فولت امبير 220 24 فولت 50 هرتز. هنايا بلا ما نحتاج نقول لكم ان كل حاجه شنو هي، راه خصكم تعرفوا ان هذه اللي كتكون بالفولت امبير راه هي لا بويسونس ابارونت، و لا بويسونس ابارونت غادي نعتبروها نفس هذه البريمير ديال السكوندير اللي كتساوي ليا في المونوفازي كتساوي ليا الطونسيون فوا الكورون داكور. هادشي اون مونوفازي. دونك حنا الا هضرنا على البريمير غادي نديرو U1 I1، الا هضرنا على السكوندير غادي نديرو U2 I2، و بيان سور هذا لو كورون نومينال، وهذه لا طونسيون اللي عندنا هنايا في بلاك سينياليتيك اللي هي U1 نومينال، وهذه سي لا طونسيون اللي عندنا في بلاك سينياليتيك اللي هي U2. الحاجة الثانية اللي كيعطيونا كما قلنا هي لا طونسيون بريمير و سكوندير، وهما اللي كيكونوا مكتوبين على هذا الشكل. ديما هاد الطونسيون الأولى سي لا طونسيون بريمير، وهاد الطونسيون الثانية سي لا طونسيون سكوندير. مزيان. وهذه بيان سور سي لا فريكونس ديال فونكسيونمون ديال هاد لو ترانسفورماتور. نقدر من هاد لي دوني هادو نقول لكم مثلا شحال هو لو كورون اي ان نومينال، شحال غادي يكون كيساوي. نتوما عارفين ان اس كتساوي اي فوا اي، دونك حنايا غادي يكون عندنا اي كيساوي اس على او ان نومينال. اس هي 200 فولت امبير بالنسبه لهاد الحاله مقسوم على او ان اللي هي 220 فولت، دونك نقدروا نحسبوا من بعد. ونفس الحاجه نقدروا نديروها بالنسبه لو كورون اي 2، غير هو غادي نعوضو بلا طونسيون او 2. دابا عرفنا لا بلاك سينياليتيك شنو تيتعطى فيها، غادي نهضروا دابا على لو موديل ايكيفالون ديال الترانسفورماتور اللي هو هذا. الوغ غادي نقولوا ان هاد لو ترانسفورماتور دون لو كا ريال ديالو ليكيفالون ديالو غادي يكون على هاد الشكل هذا. هذا سي لو ترانسفورماتور اللي غادي نعتبروه حنايا بارفي، وهاد لي زيليمون اللي زايدين في هاد الجهه هنا وهنا هما لي زيليمون كي فون سيمبوليزي لي بيرت فير و لي بيرت جول ديال هاد لو ترانسفورماتور و لاندكتونس ماغنيتيزونت اي لي زاندكتونس دو فويت ديال بريمير و ديال السكوندير. وانتوما راه ديما كيترسموا عندكم على هاد الشكل. وكما قلنا عندنا هنايا R1 R2 كنسميوهم حنايا لي ريزيستونس ديال لي زونغولمون اولا ديال لي بوبين. الا عقلتو كنا قلنا ان لو ترانسفورماتور سي ان سيركوي ماغنيتيك اللي داير عليه دي بوبين. البوبين بريمير عندها اون ريزيستونس R1 والبوبين سكوندير عندها اون ريزيستونس R2. On aura des fuites magnétiques qu'on va symboliser avec une inductance de fuite. D'accord. ونفس الحاجة هنايا on va avoir des fuites ما يكونش عندي un circuit ou un transformateur parfait. Donc on va symboliser les fuites ديال le champ magnétique secondaire avec une inductance de fuite LF2. وهنايا
1 ولا L2 دي فوا راه كتلقاو مكتوب بلاصتهم X1 وهادي مكتوب بلاصتها X2 افيك X راه هي L فوا أوميغا، دونك X1 هي L1 أوميغا و X2 هي L2 فوا أوميغا، افيك أوميغا هي لا بولساسيون لي كتساوي لنا دو بي فوا اف. دو ميم هنايا هاد لا برونش باراليل سي لا برونش لي كتسيمبوليزي لو سيركوي مانيتيك. هاد لا ريزيستونس لي عندي هنايا سي لا ريزيستونس لي كنسميوها دو فيغ، وهاد ال ام سي لاندكتونس مانيتيزون ديال لو سيركوي مانيتيك. دونك هذا هو ليكيفالون ديال لو ترانسفورماتور في لو كا ريال ديالو. حنا بوغ ديتيرميني هاد لي زيليمون هادو اي بوغ ديتيرميني لي بيرت ونعرفو من بعد الروندمون ديال الترانسفورماتور الى اخره، اللي كنديرو هو كنديرو دي زيسي اللي كيكونوا جوج ديال لي زيسي اللي اساسيين خصكم تكونوا عارفينهم. كاين ان تروازيام اسي اللي مغاديش نهضر لكم عليهم هنايا حتى نشوفو الا لقينا فشي تمرين ونخدمو. لي زيسي اللي خصكم تعرفو هنا كيما قلنا هما لي سي افيد و لي سي اون كور سيركوي. افيد معنيتها ان لو ترانسفورماتور في لا سورتي ديالو هنا اولا في السكوندير ما درناش حتى شارج، داكور ما كاينش اون شارج هنايا، دونك لو كورون اي 2 غادي يكون كيساوي زيرو. وفي هاد لي سي اون فا ديتيرميني لو رابور دو ترانسفورماسيون شحال كيساوي، اون فا ديتيرميني لي بيرت فير ديال لو ترانسفورماتور شحال كيساويو، اي اون بو ديتيرميني ميم كيما قلنا هاد لي زيليمون ديال لو سيركوي مانيتيك اللي هما ار اف و ال ام اولا اكس ام. صافي دونك ار اف اي اكس ام اولا ال ام، دونك هادو هما اللي نقدروا نجبدو من لي سي افيد. في لي سي اون كور سيركوي اللي كنديروه هو كنجيو للسكوندير هنايا وكنديرو ان كور سيركوي. صافي دونك ان فيل ما بين هاد لي بورن ديال السكوندير، دونك اون فا افواغ هنا اون طونسيون يو 2 سي سي اللي غادي تكون كتساوي زيرو حيت او بورن دان فيل. وفي هاد لي سي اون كور سيركوي اللي كنقدروا نجبدوه نفس الحاجه هو لو رابور دو ترانسفورماسيون. الحاجه الثانيه هي لي بير جول اون كور سيركوي، ومن هاد لي بير جول اون كور سيركوي كنقدروا نحسبوا سكون ابل اون ريزيستونس ramené au secondaire اللي كتكون هي ليكيفالون ديال هاد R1 و R2 secondaire. صافي وكنقدروا نحسبوا زد اس اللي هي سكون ابل لامبيدونس ramené au secondaire بحال اعتبرنا هاد لو ترانسفورماتور اولا هاد لي زيليمون عندنا كاملين فيغ لو secondaire وكنحسبوا لامبيدونس ايكيفالون ديالهم. ومن ار اس و زد اس غادي نحسبوا من بعد لا رياكتونس اكس اس اللي هي كتكون ليكيفالون جوست ديال هاد اكس 1 و اكس 2 غامني او سكوندير. هادشي غادي نشوفو اون ديتاي. هنا واحد الملاحظة مهمة قبل ما ندخلو كاع لهاد لي زيسي هادو، بالنسبة لي بيرت اللي عندنا ديال ترانسفورماتور راه كاينين جوج ديال لي تيب ديال لي بيرت اللي هما لي بيرت دون لو فيغ ولا كيتسماو لي بيرت مانيتيك. هاد لي بيرت مانيتيك ils dépendent de la nature ديال الماتيريو، داكور هاد الماتيريو هذا اللي مصيب منو لو سيركوي مانيتيك. ils dépendent aussi du champ magnétique donc de la tension et de la fréquence. هنايا غادي نهضرو جوست على en fonction ديال الطونسيون. دونك قلنا كل ما كانت لا طونسيون كبيرة بزاف كل ما كان لي بيرت فير كبار. وكاين عندنا ان دوزيام تيب ديال لي بيرت اللي هما لي بيرت جول ولا اللي كيتسماو لي بيرت دون لو كويفر. وهاد لي بيرت دون لو كويفر ils dépendent du courant. كل ما كان لا فالور ديال الكورون كبير كل ما كان لي بيرت جول راهم كبار. دونك هادي عقلوا عليها مزيان حيت غادي نحتاجوها مازال في هاد لي دو زيسي اللي غادي نخدمو عليهم دابا. ندوزو دابا لو بخوميي اسي اللي هو لي سي افيد. في هاد لي سي افيد كيدار ديما افيك اون طونسيون يو ان نومينال. دونك الا اعتبرنا ان ترانسفورماتور اللي كيخدم في الحالة العادية ديالو 220 فولت، دونك هاديك 220 فولت هي اللي غادي نديرو بها هاد لي سي افيد. وفي لا سورتي هنايا ما كنركبو حتى شي شارج، يعني لو كورون اي دو في كيساوي زيرو، وكنعبرو لا طونسيون على سورتي اولا في السكوندير ديال الترانسفورماتور، وهاديك الطونسيون غادي نسميوها يو دو في. وهاديك يو دو في راه كتعطاكم في لي دوني وكتعطاكم هي ولا طونسيون يو ان نومينال. ومن هاد لي دو طونسيون كنقدروا نحسبوا لو رابور دو ترانسفورماسيون وكنقولوا ان ام في اللي هو الرابور دو ترانسفورماسيون افيد كيساوي ليا يو دو في على يو ان نومينال كيساوي ليا ان دو على ان ان. داكور دونك هاد العلاقة valable juste pour les tensions ou pour le nombre de spires هنا في هاد لي سي افيد.
ميمكنش نخدمو بالكورون. علاش؟ حيت قلنا لو رابور دو ترونسفورماسيون اش كيساوي بالنسبة للكورون؟ كيساوي إي أن على إي دو. ولاحظوا معايا أن الكورون إي دو هنايا كيساوي زيرو، يعني ميمكنش ندير لو رابور دو ترونسفورماسيون غادي ندخل فيه ان كورون لي كيساوي زيرو. دونك هنايا هادشي علاش ميمكنش نخدم بالكورون. دونك في لي سي فيد لو رابور دو ترونسفورماسيون كنحسبو اون فونكسيون ديال لي طونسيون. الحاجة الثانية اللي كنحسبو في هاد لي سي فيد كنديرو هنايا ان وات متر بور ميزوري لا بويسونس بي ان في، أولا بعض المرات تلقاوها مكتوبة بي 10. داكور، نفس الحاجة، بلاصة ما كيكتبو ليكم في هنايا هاد لانديكاسيون في كيكتبو حداها زيرو. هاد لا بويسونس بي ان في هي لا بويسونس ابسوربي بار لو ترونسفورماتور في لي سي فيد. و كنديرو ان نون بير متر بور كالكولي ولا بور ميزوري لو كورون ديال لو ترونسفورماتور افيد، شحال كيكونسومي هاد لو كورون. لو كورون اللي كنلقاوه هنايا كيكون تخي فيبل بارابور الكورون نومينال. إلا اعتبرنا في الحالة العادية لو ترونسفورماتور كيابسوربي واحد 10 أمبير، هنايا لو كورون اللي كيكون افيد كيكون واحد 0.5 أمبير ولا شي حاجة في هاد لو سونس، دونك كيكون صغير بزاف بارابور لو كورون نومينال. في هاد لي سي افيد بويسكو قلنا لو كورون اي دو كيساوي زيرو، داكور، ها هو لو كورون اي دو كيساوي زيرو، و لو كورون اي ان il est très inférieur par rapport au courant nominal، يعني كورون صغير. حنا إلا رجعتو للبدي ديال الفيديو تقريبا كنا هضرنا على لا بيرت بجوج وقلنا أن لا بيرت جول il dépend du courant، وهنايا كيما قلنا أن الكورون في السكوندير راه كيساوي زيرو، لو كورون في البريمير صغير بزاف، يعني لا بيرت جول غادي يكونو صغار بزاف صافي، وأغلب الوقت غادي نعتبروهم نيغليجابل، ونقدرو قاع نديرو حساب وتيقنو من بلي راهم نيغليجابل. دونك إلا بغينا نديرو حساب شنو غادي نديرو؟ دونك لاحظوا معايا هاد ار دو هي فين غادي تكونسوما لي بير جول ديال السكوندير، وهاد ار ان هي اللي غادي تكونسومي لي بير جول ديال البريمير. دونك هنايا لي بير جول في البريمير كيساوي ليا ار ان فوا اي ان في او كاري، وهادي غادي تكون كتساوي ليا ار دو لا بير جول ديالها كتساوي ليا ار دو فوا اي دو في او كاري. اي دو في قلنا كيساوي زيرو، يعني هادشي كيساوي زيرو، و ار ان فوا اي ان في او كاري غتكون عندي لا فالور ديالها. وهنايا لو ترونسفورماتور il va absorber une puissance P1 à vide، داكور، هادي هي البويسونس ابسوربي ولا اللي كتدخل للترونسفورماتور، والبويسونس اللي كتكون في لاسورتي هنايا هي بويسونس P2 à vide اللي قلنا حتى هي كتساوي زيرو. وعندي هاد لا ريزيستونس ار اف اللي كتكون هنا هي لا ريزيستونس دو فيغ، وهي اللي كيضيعو فيها لا بيرت فيغ ديال لو ترونسفورماتور. القاعدة اش كتقول ليا؟ أن لا بويسونس اللي كتدخل كنحيدو منها لا بيرت كيعطيني هادشي لا بويسونس اللي كتكون في السورتي. دونك هنايا البويسونس اللي دخلت هي بي ان في، البويسونس اللي خرجت هي بي دو في اللي كتساوي زيرو، و لا بيرت اللي عندي هما لا بيرت جول ديال البريمير وديال السكوندير وهاد لا بيرت فيغ. دونك غادي نعوضو، دونك بي ان في ناقص لا بيرت جول في البريمير قلنا، داكور، ناقص لا بيرت فيغ ناقص هاد زيرو هادي اللي هي لا بيرت جول ديال السكوندير، هادشي كيساوي ليا بي دو في اللي هي زيرو. وحنا كيكون عندنا لانكوني هنايا هو هاد لا بيرت فيغ. إلا بغينا نعرفو لا بيرت فيغ شحال كيساويو، دونك نقدرو نديوهم للجهة الأخرى باش نعزلوهم بوحدهم. اون فا افواغ لا بيرت فيغ كيساويو بي ان في ناقص لا بيرت جول ديال بريمير افيد اللي هي ار ان فوا اي ان في او كاري، وهادشي اللي مكتوب عندكم في هاد العلاقة هنا. دونك لا بيرت فيغ كتساوي ليا بي ان في اللي هي البويسونس اللي كيعطيوني في لي سيرفيد ناقص ار ان فوا اي ان في او كاري. إلا قالوا لي ار ان فوا اي ان في او كاري نيغليجابل، أولا قالوا لي لا بيرت جول في لي سي افيد نيغليجابل، دونك هادي راه كنضربو عليها ديريكتومون مكنديروهاش، كنقولو أن لا بيرت فيغ هما بي ان في نيشان. وغادي نحاولو نديرو من بعد ان اكزومبل دو كالكول، وغادي يبان ليكم غيالمون بلي راه بصح هاد لي بيرت جول راه إل سون نيغليجابل في لي سي افيد. الحاجة الثانية اللي نقدرو نجبدو من لي سي افيد sachant que on va négliger هادوك لي بيرت جول افيد، يعني هاديك لابارتي اللي قلنا كتساوي لنا ار ان فوا اي ان في او كاري كتساوي تقريبا زيرو. وحتى لا في ديال لاندكتونس دو فويت ديال بريمير تا هو اعتبرناه نيغليجابل. هنا غادي نقدرو نجبدو ديك الساعات لا ريزيستونس دو فيغ، داكور، اللي كتسيمبوليزي لنا داك لو سيركوي ماغنيتيك،
وكنقدرو نجبدو لا رياكتونس ماغنيتيزون ديال لو سيركوي ماغنيتيك اللي هي هاد إكس أم هاد. باش نجبدو هاد إغ إف عندنا هنايا لا بويسونس بي ان في كي هي أبسوربي بار لو سيركوي غادي تكون كونسومي جوست فهاد لا ريزيستونس هاد، دونك بي ان في كاملة ضاعت لينا في هاد إغ إف. وحنايا كنعرفو أن إلا كانت عندنا اون ريزيستونس بويسونس بي ديالها هي إما كتساوي طونسيون فوا الكورون، داكور، دونك طونسيون اللي غادي تكون عندنا هي يو ان فوا الكورون اللي عندنا هو لو كورون اللي دايز فهاد لا ريزيستونس نسميوه مثلا إي إف، أولا نقدرو نديرو إلا معنديش الكورون نديرو أو كاري على إغ، هادي هي لا بويسونس بي ديال هاديك لا ريزيستونس. دونك نفس الحاجة نقدرو نديرو هنايا، غادي نقولو أن بي ان في كتساوي لنا أو ان أو كاري اللي هي لا طونسيون أو بورن ديال لا ريزيستونس إغ إف مقسومة على إغ إف. وحنا اللي كيكون عندنا انكوني هو هاد لا ريزيستونس إغ إف، كنديوها للجهة لخرى الفوق وكنهبطو هاد بي ان في لتحت بوغ كالكولي إغ إف. دو ميم نقدرو نحسبو لا رياكتونس إكس أم، داكور، ساشون كو هاديك لا رياكتونس elle va consommer juste de la puissance réactive، وغادي نقولو أن puissance réactive اللي هي كيو ان في كتساوي لنا أو ان أو كاري كيف ما درنا قبيلة سور إكس أم. هنايا بالنسبة ل بي غادي نديرو إغ، وبالنسبة ل كيو غادي نديرو إكس، افيك إكس أم قلنا راه هي ال أم اللي هي لاندكتونس ماغنيتيزونت فوا أوميغا اللي هي دو بي فوا إف. وباش نحسبو كيو غتكون عندنا ديجا بي معروفة، وكنقدرو نحسبو من دوك لي دوني ديال لي سي افيد لو كوس في افيد، ومن لو كوس في افيد نقدرو نخرجو هاد طونجونت في افيد، وإلا ضربناه في بي راه سافا دوني كيو، داكور، دونك هاهي العلاقة ديال كيو باش نحسبوها، ومن كيو هاهي أون بو ديدويغ فاسيلمون لا فالور ديال إكس أم. دونك هادشي سي سكي كونسيرن لي سي افيد. Passons maintenant à l'essai en court circuit. Pour l'essai en court circuit كنجيبو هنايا لو سكوندير ديال الترانسفورماتور وكنروليو هاد لي دو بورنان، وكنديرو ان اباراي دو ميزور بور كالكولي ولا بور ميزوري لو كورون اي دو سي سي شحال كيساوي، ساشون كو لا طونسيون اي دو سي سي غادي تكون كتساوي ليا زيرو. هنايا واحد الحاجة اللي بغيت نركز عليها ولا اللي بغيت نشير ليها، أنه إلا درت هنايا لو ترانسفورماتور اون كور سيركوي وخدمتو هنايا افيك لا طونسيون او ان نومينال، يعني مثلا ترانسفورماتور كيخدم 220 فولت ودرت ليه 220 فولت ودرتو اون كور سيركوي، غادي نحرق هاد الترانسفورماتور. علاش؟ حيت اون فا افواغ هنايا في لا سورتي ان كورون اي دو سي سي كبير بزاف، ونفس الحاجة لو كورون اي ان سي سي غادي يكون كبير بزاف والترانسفورماتور مغاديش يقدر يستحملو وغادي يتحرق. دونك في هاد لاسي اون كور سيركوي شنو خصني ندير؟ خاصني نخدم لو ترانسفورماتور افيك اون طونسيون اللي كتكون صغيرة بزاف بارابور طونسيون نومينال. افترضوا أن الطونسيون نومينال هي 220 فولت، دونك هنايا او ان سي سي خصها تكون لا فالور ديالها صغيرة بزاف، وغالبا كتكون ما بين 4 6% حتى 10%، صافي لا فالور اللي تكون صغيرة بزاف بارابور طونسيون نومينال. إلا رجعنا للبداية ديال الفيديو تقريبا كنت قلت لكم أنه لي بيرت فار إل ديبوند دو كوا دو لا طونسيون داليمونطاسيون، كل ما كانت الطونسيون كبيرة كل ما كان لي بيرت فار كبار، وكل ما كانت الطونسيون صغيرة كل ما كان لي بيرت فار صغار. دونك هنا الطونسيون او ان سي سي صغيرة بزاف، سكي في لي بيرت فار اون كور سيركوي راهم نيغليجابل، هادشي علاش تلقاو هنايا راه دايرين تيساوي تقريبا زيرو. ونفس الحاجة لا بويسونس بي دو سي سي، يعني بويسونس ديال لا شارج بويسكو ما عنديش اون شارج راه بي دو كتساوي ليا زيرو. واللي كنديروه من بعد هو ان امبيرمتر بور ميزوري هاد لو كورون اي ان سي سي، دونك هاد اي ان سي سي كيتعطاكم في لي دوني، ان وات متر بور ميزوري لا بويسونس بي ان سي سي ديال هاد الترانسفورماتور، يعني بويسونس ابسوربي في لي سي اون كور سيركوي، وهاد الفولت متر بور كالكولي ولا بور ميزوري لا طونسيون او ان سي سي. دونك كاع هاد لي دوني كيتعطاو، ولو كورون اي دو سي سي تا هو يقدر يتعطاكم. في حالات ما تعطاكمش شي واحد في هاد لي دو كورون هادو، راه نقدرو نجبدو تو سامبلومون لو رابور دو ترانسفورماسيون، ساشون كو هاد لو كورون اي دو سي سي و لو كورون اي ان سي سي راه كيكونو تيساويو تقريبا لو كورون نومينال، سكي في كنقدرو نديرو لو رابور دو ترانسفورماسيون ما بين هاد لي دو كورون هاد.
ولكن ميمكنش نخدم اون فونكسيون ديال لي طونسيون. علاش؟ حيت عندنا لا طونسيون U2 CC على U1 CC هنايا، لا طونسيون U2 CC كتساوي زيرو، دونك ميمكنش نخدم بها هنايا، سكيفا غادي نخدم غير بالكورون. اي بوغ لا بويسونس لي كتكون ابسوربي في لي سي اون كور سيركوي اللي هي بي ان سي سي، راه هي غادي تكون نفسها لا بيرت جول اون كور سيركوي، داكور، ساشون كو لي بيرت فير راهم نيغليجابل. الوغ إلا رجعنا لهاد لو بيلون دو بويسونس، اعتبرنا هادي هي البي ان سي سي البويسونس اللي كياخد لو ترانسفورماتور، وهذه هي بي دو سي سي اللي قلنا كتساوي ليا زيرو، ساشون كو هاد اغ اف غادي يضيعو فيها قلنا لا بيرت فار، و لا بيرت فار راه قلناهم كيساويو تقريبا زيرو في هاد لي سي اون كور سيركو، سكيفا كيبقاو ليا غير لا بيرت جول في البريمير وفي السكوندير، داكور، دونك هما لا بيرت جول اون كور سيركوي. وغادي نقولو عاوتاني كيف ما درنا قبيله، القاعدة كتقول لي أن بي ان سي سي ناقص اللي هي لا بويسونس ابسوربي ناقص لي بيرت جول اللي هما لي بيرت اللي عندي ناقص لي بيرت فير اللي قلنا كيساويو تقريبا زيرو، كيساوي ليا بي دو اللي كتساوي تاهي زيرو، سكيفي أن بيرت جول اون كور سيركوي اللي هما اللي بغيناهم ولا اللي عندنا انكونو كيساوي ليا هما نفسهم بي ان سي سي، وهادشي اللي مكتوب عندنا هنا ديجا الفوق، صافي ها هي بي ان سي سي كتساوي بيرت جول اون كور سيركوي. حاجة أخرى اللي كنقدرو نجبدو من هاد لي سي اون كور سيركوي هما هاد لي زيليمون اللي كنسميوهم دي زيليمون غامني أو سكوندير. قلنا لا طونسيون يو ان سي سي صغيرة بزاف، اي لو كورون اي ان سي سي كيساوي تقريبا لو كورون نومينال، و لو كورون اي ان في بويسكو راه صغير بزاف بارابور لو كورون نومينال، دونك اون بو نيغليجي هاد لا برونش هادي، صافي في لي سي اون كور سيركوي نقدرو نيغليجيو هاد لا برونش. دونك إلا مبقاش عندي هاد لا برونش ورجعتو للقواعد اللي كانو عندنا ديال ترانسفورماتور بارفي، باش نديو اون امبيدونس من البريمير فير لو سكوندير كنضربو فوا ام او كاري اللي هو الرابور دو ترانسفورماسيون او كاري، دونك إلا نقدرو نديو هاد اغ ان و هاد ال ان للسكوندير، اي اون فا فواغ هادي هي يو ان سي سي، هادي هي غادي نسميوها اغ اس و هادي نسميوها ال اس اولا اكس اس. افيك اغ اس اش غادي تكون عندي؟ هي اغ دو لا ريزيستونس اللي كانت عندي ديجا في السكوندير زائد لا ريزيستونس اللي جبنا من البريمير اللي هي اغ ان، وقلنا باش نديوها من البريمير فير لو سكوندير كنضربوها فوا ام او كاري. نفس الحاجة ال اس راه كتساوي ليا ال دو اللي هي لاندكتونس اللي كانت عندي ديجا في السكوندير زائد ال ان اللي جبنا من البريمير نضربها فوا ام او كاري، صافي هادي هي ال اس وهادي هي اغ اس. ونقدرو نكتبو بلاصة ال اس بيان سور اكس اس، صافي اللي تا هي كتساوي ليا اكس دو زائد اكس ان فوا ام او كاري، افيك اكس قلنا راه هي ال فوا اوميغا، تخي بيان. دونك هادشي علاش غادي تلقاو عندي هنايا في هاد لي زيليمون هنايا جوست اغ اس و اكس اس. هاد اغ اس هي لا ريزيستونس اللي غادي يضيعو فيها لا بيرت جول في هاد لي سي اون كور سيركوي، ساشون كو لو كورون اللي دايز فيها هنايا هو لو كورون اي دو سي سي، دونك لي بيرت جول غادي يكونو كيساويو ليا بيرت جول كيساوي اغ اس اللي هي لا ريزيستونس اللي عندي اغ اس فوا اي دو سي سي او كاري، صافي اللي هي مكتوبة عندي هنا. إلا بغيت اغ اس اللي هو لانكونو عندي هنا راه نقدرو نديرو هي بي ان سي سي مقسومة على اي دو سي سي او كاري. وإلا ما كانش عندكم لو كورون اي دو سي سي كان عندكم جوست اي ان سي سي راه تقدرو تحسبو لو كورون اي دو من هاد العلاقة هادي. بوغ زد اس راه هي يو ان سي سي على اي ان سي سي، وقدروا تعتبروا نتوما هاد يو ان سي سي على اي ان سي سي بحال اعتبرتوها زد فيو دو بريمير، صافي ولا زد ان. وحنايا باش نديو اون امبيدونس نرجعوها غامني فيغ لو سكوندير كنضربو فوا ام او كاري، داكور، دونك هي ام او كاري فوا يو ان سي سي على اي ان سي سي، وكتبقى ليا اكس اس. نورمالمون راه عندي زد اس كتساوي غاسين ديال اغ اس كاري زائد اكس اس او كاري، صافي اللي هي ال افيك قلنا اكس هي ال اوميغا، بغينا اكس راه سافا دوني هي زد اس كاري ناقص اغ اس كاري وندخلو على الغاسي، هادشي اللي مديول هنا. طيب بيان، دونك حنايا عرفنا كومون ديتيرميني هاد لي زيليمون كاملين ديال لو ترانسفورماتور. دونك إلا عرفنا هاد لي زيليمون كاملين ديال ترانسفورماتور راه اون بو ديتيرميني اون شارج كيف ما بغات تكون هاد لا شارج اللي درتو مع الترانسفورماتور لا شوت دو طونسيون اللي غادي تكون عندي هنا غادي تضيع عندي او بورن ديال هاد
لي زيليمون ار اس و اكس اس، ونعرفو بار لا سويت لا طونسيون لي غادي تكون او بورن ديال لا شارج. دونك هنايا غادي تكون هي لا طونسيون دلتا يو دو لي كنسميوها لا شوت دو طونسيون. إلا بغيت نعرفها اون فونكسيون ديال هاد لي زيليمون لي هما يو دو و يو دو في كنديرو جوست لا ماي، وغادي نلقاو أن لا طونسيون دلتا يو دو كتساوي يو دو في ناقص يو دو. و كاينة اون غولاسيون سامبليفيي اون فونكسيون ديال لي زيليمون ار اس و اكس اس لي هي هاد. نتوما كتكون عندكم تيعطيوكم في التمرين تيقول لكم هاد الترونسفورماتور درناه مع واحد لا شارج elle va consommer un courant I2 مثلا كيساوي 10 أمبير، وكيقولوا لكم الكوس في ديال لا شارج هو مثلا 0.8. داكور. دونك ها نتوما عندنا I2 ها هو معروف، وعندنا الكوس في ها هو معروف، والسينوس في راه نقدروا نحسبوه انطلاقا من الكوس في. داكور. و ار اس و اكس اس كتكونوا ديجا حسبتوهم في لاسي اون كور سيركوي، وكيبقى ليكم ديك الساعات ساهل تحسبوا هاد لا شوت دو طونسيون. إلا عرفنا هاد لا طونسيون اي دو او بورن ديال لا شارج، دونك راه نقدروا من بعد نحسبوا لو روندمون ديال هاداك لو ترونسفورماتور بوغ اون شارج دوني، واللي كنقولوه أنه لا بويسونس أبسوربي بار لو ترونسفورماتور اللي غتكون هي بي ان، و لا بويسونس في السورتي هي بي دو. بالنسبة للبريمير و السكوندير غادي يكون عندنا دي بيرت جول في البريمير و في السكوندير، صافي اللي غنسميوهم لي بيرت جول توتال. اللي كيساويو ليا ار اس هو لو كورون لي ديسبير اللي هو اي دو او كاري، وهادو هما لي بيرت جول. و ار اس كتكونو ديجا حسبتوها قلنا في لاسي اون كور سيركوي. لي بيرت فار اللي كيضيعو في لو سيركوي مانيتيك راه قلنا كنجبدوهم من لاسي افيد، و كنقولو راه بيرت فار كتساوي تقريبا بي ان في، و كيبقى ليا لا بويسونس بي دو اللي هي لا بويسونس في لا سورتي ديال لو ترونسفورماتور راه كتساوي لنا لا طونسيون يو دو اللي كنقدروا نحسبوا فاسيلمون إلا كانت عندنا لا شوت دو طونسيون فوا لو كورون اي دو اللي كيكون عندي لا فالور ديالو ديجا، و الكوس في دو تا هو كيكون لا فالور ديالو معطياكم. دونك أنا عرفت هنايا في هاد لي زيليمون كاملين، عرفت بي دو، عرفت لي بيرت جول، و عرفت لي بيرت فار. اللي كيبقى انكونو هنايا هو لا بويسونس أبسوربي بار لو ترونسفورماتور، و باش نحسبها كنقدروا نقولوا أن بي دو كتساوي ليا بي ان ناقص لي بيرت. دونك حنا إلا بغينا بي ان اش غادي نقولوا؟ غادي نديو لي بيرت للجهة الأخرى، دونك سافا دوني بي دو بلوس لي بيرت. داكور. وهداك الشيء اللي غادي تلقاو هنايا. دونك هنايا لو روندمون كيساوي بي دو على بي ان كيساوي ليا بي دو على بي دو بلوس لي بيرت، وتقدروا تحسبوا فاسيلمون ديك الساعات لو روندمون. الفيديو الجاي غادي ندير معكم ان اكزرسيس دابليكاسيون باش اللي غادي يكون فيه هذا الشيء كامل اللي هضرت عليه في هذا الفيديو هذا، وكاع العلاقات ولا كاع الحوايج اللي هضرنا عليهم هنايا نكونوا ديجا طبقناهم.